من مدينة سيدي بنور، السوق المشهور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، من تلات سيدي بنور هو السوق المشهور. هذا هو السوق المشهور كما كتشوفوا، بارك الله ما شاء الله، يعتبر أكبر سوق في المغرب. شوف ما شاء الله، شوف البشر، شوف هذه رحبة الغنم، رحبة الغنم، ها رحبة البقر، هاي تبارك الله ما شاء الله. لا سيدي بنور كما قلت لكم اكبر سوق، خيرات فيه تبارك الله، كتجي ليه الناس من مختلف مدن المغرب والمناطق والقرى، من اي بلاصه ما شاء الله. شوف تبارك الله. يلا نمشيو نشوفوا الاسعار ونشوفوا الاثمنه، نشوفوا الاسعار. كاين الثمن في كل شيء، كاين الثمن في الغلام، كاين الثمن في البقر، كل شيء كاين فيه الثمن، لانه الالاف غاليه والدعم ديال الدوله ما كاينش. الحمد لله، ربنا عليك توكلنا كما قال هذا، وكبرت على الصوت هذا. يلا يلا بينا على تحت. يلا الطاوس، شحال الطاوس، شحال داير؟ ما شاء الله، شوف تبارك الله، شوف شحال داير، شحال داير؟ 5000. هذا ذكر ولا ذكرى؟ ذكر؟ ما يبغيش شوف كيعوق يدير كي ما شاء الله تبارك الله. في المحل حرام ما يدورش. ها اش كيدير هذا؟ مش ما يدورش. او لا لا. كياكل المش تاعو، مش ياكلوا، يبدا يغوت تنطط، كيغوت، ما يتفرقش عليه لما ناض الدار اتابعه في حق كيعطي منظر زين تبارك الله. كيدير هذاك التابع عندو، الديل عندو. سبحان الله الله يسخر. كتقلب بحق يوسف قال لك ما خسرت واحد فيكم. اسبانيونيه. شوف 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 سقي عينك، شوف شوف الخيرات، شوف التنظيم، داك الشيء قاعد، حيوانات عندنا مقادين. اي الو لاباس. اي بولده ولدها 1740، واه 3 مليون و 140 الف ريال. قهويني انا شد عادي، انا شد عادي وانا كنشرب القهوه. انا شد عادي راك ما شادنيش، شد عادي خلي تشد عاد البراد، تشد عاد القهوه. سي مع الشبا ولا مع الشباش؟ صح، قال لك مع الشبا ولا مع اول حاجه. شحال؟ 34. 30. ها هي اللي ما تعاودش. ها هي. يلا صحة والراحة هذه خويا. الصحة. لا غلا على مسكين، مع الشباه لا غلا على مسكين. 30 ريال درهم ونص اصاحبي القهيوه. ها؟ بارك الله فيك، قال لك خاصنا نولفوك عدو المليح، داير مليح qualité. راه شنو؟ ذوق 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 اولد الحاج ذوق. عطيني الاخبار. واه شي كويس ودير دير شي كويس تاعو، دير ها عذاق ولا باغي كاس تاعو. ياه واقف سيدي عشرة. لا ما تخممش الساعة ديال الدار طيبة. عيني يلا حيد، الله يسامحك، يلا حيد يلا. شكون هذا ولد همو؟ اش داير السن؟ ياس الكوب. ياس الفروسية ديال التفاوريدة ما شاء الله. ديالو الثمن ديال هاد الخيل عطاونا فيه مليون و80، مليون و80. 5 ملايين. ها؟ عطاونا مليون و80 وبغا فيه 5 ملايين. توقف توقف. تبارك الله غيطلع منه. الفوريده الشعر. ده. ده غادي يعني مسكين. شحال؟ 140. 7000 درهم تقريبا، كلهم قادين هذا. 7000 درهم الاخوان، 140 ألف. كبير شوية هذاك، مشبشب مشبشب. اثنين اثنين، باقي صغير ما شاء الله. العيد شحال قال لك؟ 132. ها الخير تبارك الله، ها الخير، ها العيد. شو هذا قرونو تبارك الله، قداش دايرين؟ نضرب شي واحد يصيفطوا عاد السويس، يصيفطك عاد الميريزكو. هذا لا ضربك شي ضربه يصيفطك عاد الميريزكو. تبارك الله. البهيم راه كيبغي واحد ناقص، ياك شريف؟ قلت لي الفحال كيكون خاصو يكون ناقص شوية، يكون صحيح. ناقص شوية. تبارك الله. راه كاين الثمن، راه كاين العلف غالي يا عباد الله، العلف غالي. هذا تبارك الله داير بحال الايل، 3000 درهم، 60000 ريال. يلا الاخوان، يلا نمشيو لرحبة الخضرة، يلا يلا نمشيو للمعطيشه. ها هي حمرا مسكينه، يلا بسم الله يلا. شحال ماطيشه واو الحاج؟ تا هو مولا 80. تبارك الله ما شاء الله، كاين المليح او 80. الله الا مليح. قول لي خيار، الخيار خيار 80. فلفله فلفله 100. سلاوي سلاوي 160، غالي شوية عند قليل. شيفرون 60، شيفرون بطاطا وخايزو 60. ماهوش كلهم ب 60، كل وحده 60 60. اللفت الحمر ما شاء الله. اما قال لكم خايزو 60، بطاطا 60. الخير ما شاء الله تبارك الله، كل شيء 60. لا غلا على مسكين. هذيك شريك خيرات ما شاء الله. بطاطا هذيك البصله بصله 50. الله يلا خير رخاء عباد الله، الحمد لله والشكر لله، نعمه الله يلا نعمه بالله. السويهله 160. وهذه شحال اللوبيا؟ قولي اللوبيا شحال؟ اللوبيا شحال؟ اللوبيا 160، 8 دراهم. لا غلا على مسكين. 50 ريال الحمار هذا، هذا 50. فلفله 4 دراهم الاخوان، مع العلم انه راه كتنقص شوية، فصل الثمن 10 ولا 20 كيبيع لك. هذاك التفاح ليمون 110. ها؟ ليمون 100، تفاح 150، 7 دراهم ونص. تنقص شوية. شحال؟ 8 دراهم. هاد الشتوية شحال قال؟ 240، 12 درهم. وهذيك اللي من اللي بحال 240. هذه شحال هذه تخرجت الحدا؟ 240، 12. سلاوي كلشي بحال بحال. السلاوي 10 دراهم. الربيع 10، 50 فلس. معدنوس 10. قزبر 10. لا غلا على مسكين. والفليفله شحال كتبيع؟ الرابعة ولا شحال الوقيه ولا شحال كتبيع الفلفله؟ الفلفله هذيك حارة 80 ريال رابعه، دابا قليله. الفلفله الحارة الشوينيه دابا غيتولعها. دكاليه هذه قد دكاليه ودي. لا ماهيش دكاليه. هذه مش دكاليه؟ اللي عندك اليوم فيها قدير. سوسيه هذه. سوسيه. كاينش ولا بقى ما خرجش. هذه بقى ما كايناش ديك السوسيه هذه بلا قادير. 8 دراهم، 160 ريال كيلو. عندك اخويا شحال؟ ما شاء الله تبارك الله. الحمد لله كملنا سالينا. ساليتي. هذا الخير كله بشحال؟ مسوق. تبارك الله، سوقنا صورنا دخلنا راح البقر راح الغنم سوقنا جينا. هذا الخير كله بشحال؟ شحال تقول؟ واش نقول لك، خير كثير تبارك الله هذا. 150 درهم. تبارك الله. هذا بفضل المخطط الاخضر ديال السي خلوش حكومة الشلاهبيه. 150 درهم. ما شاء الله. قلتاش من حكومة الشلاهبيه، واش من خنوش ولا مخطط اخضر ولا مخطط احمر اسود. هذا الشيء بفضل اوروبا دارت قبل التصدير تاع المغارب تاع المنتجات المغربية. باش السعر رخيص. الطاطم شحال؟ 150 درهم فيها شي الحيمات. فيها أو الخير. الحمد كلشي لله. مع شي كلشي واكل. الحمد لله اللهم طاطا لك. 50. اللهم. 60 جبنان 50، خيزو 50، شيبرون 50، ليمون 100، تفاح 140. تبارك الله. الحمد لله الله يحفظك. bye bye. يلا. يلا. صافي مشيتي. مشينا. الله يستر. الله. شكرا حكومة الاخنوش. الله يستر الله يستر. الله عليكم. يلا. تفضل اسيدي تفضل. يلا bye bye. خلص مول ال parking. مول ال parking ضروري شوف يعطيك دراهم من عندك انت. يلا.